السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. اليوم جبت لكم مملحات، قولوا صابلي مالح ولا مملحات ديال العاشوراء. ان شاء الله حنا مقبلين على عاشوراء، وكنقول لكم مبروك عواشركم بالصحة والسلامة ان شاء الله، كل المتمنيات باذن الله. كما شفتوا صراحة هاد المملحات راه جو رائع، جو بنانين، نتمنى ان شاء الله تجربوهم. هنايا كما شفتوا معايا درت مارغرين 250 غرام، درت جوج بيضات، كاس الزيت، كاس ديال الحليب، معلقه ديال الزعتر، معلقه ديال الثومه بودره، ومعلقة ديال التوابل المكسيكيه. نتوما انا هذيك كتعجبني ديك التوابل المكسيكيه، كيجيو زوينين، هذه غير كاضافه. وهنايا درت جوج ديال الدويمات ديال الدجاج، اللي عنده ضامه ديال الدجاج ولا البقري يديرهم، انا كانوا متوفرين عندي ديال الدجاج، درت ديال الدجاج جوج ديال الدجاج، ودرت جوج معالق د la moutarde كما كتشوفوا، لان la moutarde كتعطيهم واحد البنه خطيرة، داكشي باش درت جوج معالق ديال la moutarde. وغادي ندير معلقه ديال الهريسه هنا للتنسيم فقط، معلقه راه ما جاوش زعما حارين، جاو منسمين، جاو بنان. وثلاثة ديال الفرماجات. صافي هنايا غادي نحاول نمزج مزيان، لان صراحة الزبدة شمتاتني، نسيت ما خرجتهاش من الثلاجة، كانت عندي في الثلاجة، خرجتها تقريبا بشي ربع ساعة. ما المهم نتوما خليوها في حرارة المطبخ باش ما تعذبكمش. المهم تقاتلت معاها حتى ذوبتها بالدرع. هنايا صافي بديت، وبطبيعة الحال ما تنساوش الملح، ما تنساوش الملحة، معلقه ديال الملح، لان كما كتعرفوا مملحات، نسيت ما قلت لكمش في الاول. هنايا بديت كنضيف الدقيق شوي بشوي تدريجيا. هنايا صراحة ما عبرتش الطحين، عينكم ميزانكم، لكن تقريبا خدات ليا 3 ديال الزلايف ديال الفرص. هنايا ما يجيوش قاصحين وما يجيوش عاوتاني مرخوفين، ولكن راهم جاو ما شاء الله كيستحقوا التجربة. درت عجين واحد غنخرج منه 3 تشكيلات، نتوما لكم الاختيار. نتوما درت 3 ديال الزلايف هزات ليا، ولكن صراحة ما عبرتش دوك الزلايف شحال فيهم. المهم نتوما عينكم ميزانكم. هنايا صافي جمعت العجين ديالي، نتوما كما كتشوفوا بحال صابلي ما تدلك ما حتى شي حاجة، يعني غير جمعتها وصافي. هنايا غادي نقسم العجين ديالي على 3. كما قلت لكم هذا العجين غادي نخرج منه 3 تشكيلات. نتوما تقدروا تخرجوا من هذا العجين تخرجوا بزاف ديال التشكيلات. انا صراحة ما كانوش متوفرين عندي المراشم اللي زعما باش نكثر زعما الاخر، درت غير 3 وساهلين بساط، ماشي زعما شي حاجة. هنايا خليت العجينة استرحت واحد شوية بطبيعة الحال، غطيتها وجبت واحد البلاستيك. عندكم ورق الزبدة، ديروا ورقة من التحت ورقة من الفوق وديروا تلقوا العجين. انا درت المهم بسطت الامور، درت بلاستيكه قطعتها على جوج بطبيعة الحال راه نقية، وبديت كنسرح العجين ديالي بحال هكا، لان كما كتعرفوا العجين ديال المملحات ولا صابلي هكا من الاحسن تديروا ما بين باش ما كيلصق لكمش في الدلاك ولا شي حاجة، وكتخدموا بكل اريحية. هنايا بديت كنطلق فيها حتى قديتها مزيان، وكنحيد دوك الزوائد باش تجيني الخدمة ديالي نقية. صافي انا كنوريكم الحجم. المهم كما كتعرفوا المملحات كيبغيو يجيو شي شوية رقاقين باش كيتقرمشوا. صافي هنايا صافي قديت المسائل، جبت المراشم. هانتوما جبت هذا الشكل الدائري ومشنف واحد شوية، وغادي نجيب هاد المرشم تاني ديال هادي. المهم نتوما لكم الاختيار، يعني مملحات بغيتو تقطعوهم صغيورين، بغيتو ديروهم غير بالجراره وديروهم اشرطه، لكم الاختيار. انا عجبوني هاد الشكيلات وهما اللي كانوا اصلا متوفرين عندي، ولكن الصراحة ما نقول لكمش هادي ديال هاد اللي غادي ندير دابا ديال هاد الوريده هادي جات رائعة، لا في المنظر ديالها ولا جات غزاله، عجبتني صراحة. وكتجي قلت كما قلت لكم في المنظر كتجي زوينة. هنايا صافي المهم انا غير عجين غير كره واحدة وريتها لكم باش نمشي نجلس ونخدم، غير باش شاركت معكم الشكيلات اللي درت 3، درت هاد الدائري وهاد المربع. مستطيل وهاد الوريده هادي. صافي غادي نستمر على هاد الشكل. غنسالي معكم غير كما قلت لكم غير واحد الحاجة باش نصور ونمشي نجلس. كما كتعرفوا الوقف راه صعيب. صافي هنايا من بعد ما ساليت غادي نجيب بيضة غادي نطربها. انا درت بيضة كاملة ودرت معها واحد المعلقة ديال sauce soja. صراحة sauce soja كتعطيها واحد مذاق زوين، وحتى اللوين كتعطيه زوين. هانتوما ديك النجيمه درت زريعه ديال نوار الشمس في ديك الوريده في الوسط، 3 د الحبات 4 نتوما على حسب الاختيار، ورشيتها بال pavot. هذاك المستطيل دهنتو كما قلت لكم البيض، درت ليه الزريعه ديال القرعة او زريعه اليقطين، وغادي ندردر عليها الزنجلان الاسود. عاوتاني هذاك الدائري كنقطع اللوزه على جوج، لان فاش كدير حبه اللوزه كبيرة من الاحسن كتقسمها، منها كتعطيك منظر ومنها كتقتصد. صافي هنايا كندهن في الاول، كنلصق المهم دوك الزرارع كنلصقهم من الفوق، وكنعاود باش كنثبتهم كندهن عاوتاني، كنعاود لهم الدهين من الفوق. كما قلت لكم هذه درت فيها زريعه نوار الشمس، هي غادي نوريها لكم. وهذيك المستطيله كما قلت لكم درت فيها زريعه ديال القرعة، وهنايا درت اللوز صافي وال pavot. خلاص بطبيعة الحال اللي درت فيها زريعه نوار الشمس رشيتها بال pavot، الاخرى غادي ندردر عليها الزنجلان الاسود، والاخرى غادي ندردر عليها الزنجلان الابيض. المهم نتوما في التزيين لكم الاختيار، ما غادي المهم نتوما لكم الاختيار في التزيين كما قلت لكم. هنايا صافي دخلت داكشي الفران. انا صورت معكم غير واحد شوية، اما تبارك الله العجين خرج ليا كمية كثيرة تبارك الله. شوفوا تقرميشه، راني كنجرب معكم وحيده، عرفتي كتسمع ديك الطرق، عرفتي والبنه ما نقول لكم. شوفوا هاد الوريده كي جات رائعة ما شاء الله، جات غزاله. نتمنى ان شاء الله هاد الاقتراح ينال الاعجاب ديالكم، وغادي نقول لكم شكرا ومع السلامة الى فيديو اخر. وما ننساوش نقول لكم مرة اخرى مبروك عواشركم بالصحة والسلامة، وكل عام وانتم بالف خير. مع السلامة.